واخيرا نورنا. اللي يزعل هواية ثومه. والله ما زعل. نورت بغداد عمي. صار لنا 5 اشهر. الحمد لله على السلامه. شبينا عمي شبينا؟ والله المفروض تسالون علي، يعني انا هاي الفترة هسه منسي. اكو واحد يزعل على علاوي؟ والله لان انفلونزا ما مخابرك. يتحسس، صار له 5 اشهر ما جاي. العلم قبل يوم. لا لا، اجي بس اجي على أقول قد لك شغل علاوي وارجع. قبل يوم صاير عندك قحه. لازم اخابره، ادز له رسالة. اعذرنا حبيبي، اعذرنا بعد كل لا لا، مرة ما زعلان. نزل لنا. هو زعلان، انا جيت ارضية. ها. والله. ليش مين الله اللي يستر.